السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احوال جيده ان شاء الله يا ربي. كما العاده نفس العباره ديالي. بديت نوريكم حوايج اللي شريت من داك مول 5 دراهم كي قلت لكم. وصراحه جاب ميزات غزالين وزوينين بزاف بمناسبه 2020. المهم شي حوايج غزالين. المهم اول حاجه المناضه غتخاصم عليا ماما تقولي قلت لك ما بقيتش تشربي المناضه شراها راجلي ماشي ليا انايا. وكاينه خدينا الزبده، خديت هادو جوج وخديت هذا وخديت هذه عجبتني بزاف. نوريكم معكم هذه ديال كتعصري فيها الليمون ولا الحامض وكتوقف هكا. شوفوها غزاله، كتكبي من هنايا زوينه. هذه عجبتني بزاف، هذه ب5 دراهم عجبتني، هذه زوينه. وهنايا انا خدينا البنان معنا، البنان كنعيطو بلاصتو. وخديت هذا صراحه جربته عجبني بزاف، غزال هذا زوين تا هو ب5 دراهم. وخديت الخميره وخديت البابي جينيك وديال الكوزينه تا هو خديت منه 4. ما كاين واحد اخر المناضه حميتي خاصم عليا امي. وخديت واحد من هذا تا هو ب5 دراهم. وخديت جابين، نشوفو هنايا وخديت هذا ديال الحلوى، هذا ب10 دراهم زوين تا هو. وخديت هادو ديال راجلي صراحه زوينين بزاف وعجبوني. هادو ب10 دراهم من وحده، زوينين بزاف هادو عمزه صراحه. وصراحه مسيت لهم الكاليتي ديالهم غزاله زوينين بزاف، جوج منهم. وخديت هاد الرولو ديال سولوفان، هذا ب26 درهم، هما دايرين ليه ب30 درهم نقصو فيه 26 باش خديتو. وخديت لانشون، هذا ب10 دراهم زوين. وخديت الفرماج موتزاريلا ب10 دراهم تاهي. وخديت هادي ب300 ريال الفرماج فيها 24 وحده. واش اخر هنا خديت هادي ب5 دراهم. وخديت هادو زوينين، هادو ديال تحطي فيهم البيض مسلوق زوينين، فيهم 4 5 دراهم غزالين. وخديت وحده بحال هادي اللي كنت خديت داك المره عجبتني، حيت بغيت نبقى نديرهم للدقيق وداكشي د القراعي اللي دايره فيهم سميتو نبقى نهز بهم 5 دراهم. وهنا باقي المناضه حميتي. اليوم نسمع سميتو. خديت جوج من هادو صراحه عجبوني، جربتهم وعجبوني ب5 دراهم الوحده زوينين. وخديت السكر، خديت 3 من هادو. وخديت هذا تا هو زوين بزاف، جربته ديجا زوين. وجابوا هاد الماركه جديده حتى هي، غنجربها ونرد عليكم. زوينه حتى هي باينه في المنظر ديالها. وخديت هادي الحكاكه ديال الفرماج ولا البيض ولا اي حاجه عجبتني، واللون ديالها زوين 5 دراهم حتى هي. وخديت هادي دايره لها ب5 دراهم، هادو ديال الكاكاو زوينين حتى هما، كتبغيو من الحلوى ولا شي حاجه كديروا بها زوينين 5 دراهم حتى هما. وخديت هذا ديال الماين تا هو 5 دراهم. وخديت هادو 5 دراهم حتى هما.
زويونين هادو جوج غزالين، شميت ريحتهم زوينين. وهادو راه ما كناخذهمش ب5 دراهم في البلايص الاخرين، كنت خديتهم 28 درهم عند واحد في الكرو في المدينه هنا في مراكش. 28 درهم باش كنت خديته، وراه داير لي غير 5 دراهم. وخديت هادو اللي كنت خديت داك المره، غير هادو في البيض زوينين بزاف تا هما. وخديت هادي فيها تسد، حيت كملت 9 سنين ديال الزواج ديالي انا وراجلي، وبغيت ندير صراحه واحد الحليوه وداكشي، وشريت من هادي واش اخر. وهادي حتى هي بحال هادي. اش اخر هنايا خديت هذا ديال اليدين تا هو زوين وريحته غزال، شميت ريحته زوينه واعره. اش اخر هنايا خديت هذه الصابون البلدي، قالك هذه بالارغان والورد، زوينه صابون بلدي غزال هذه. اش اخر هنايا هذه السكر الاخرى. وهادو يعجبكم بزاف. انا لكم خديت الرموش 5 دراهم، لقيتهم عجبوني خديتهم. وخديت هاد التصويرات هادو صراحه، هادو لقيت فيهم غير هاد الجوج طيروهم الناس زوينين بزاف. خديت هاد الشكل هذا، وراه هادو د العود زوينين، فيهم البلاصه هنا فين كتعلقيهم، غزالين بزاف عجبوني زوينين بزاف. وخديت هادي ديال لا توريفيل، هادو غزالين عرفتي، راه ما لقيتهمش، لقيت غير هاد الجوج ما بغيتش نضيعهم. هادو غزالين بزاف عجبوني، غير ب5 دراهم. صراحه قلبت على شكيلات اخرين صراحه ما لقيت، غير هاد الجوج اللي لقيت وما بغيتش نفلتهم صراحه. هادي بزاف عجبتني، هادي ديال لا توريفيل زوينه بزاف. ومهم تقديت اخر، تقديت بطاطا ومطيشه اللي كان خاصني في الخضره، وخديت الدجاج حتى هو. وغادي نبارطاجي معكم واحد الطويجين صراحه انا يصايبوا راجلي اليوم، غنبارطاجيه معكم. كنتمنى يعجبكم هادشي كامل، ومن بعد نرجع معكم. تهلاو في رزقكم، وما تنساوش دابا نرجع معكم ندير ماشي شي حاجه نيت، وبغيت نشاركها معكم اكيد علاش لا. اول حاجه كنديروها هي 3 البيضات. كندير شويه د الملحه، شويه ديال المليحه، وكندير معهم فاني. كندير جوج، انا كيعجبني المذاق ديال الفاني، كندير جوج معهم، الاولى والثانيه جوج. وكنضرب مزيان، كنخلط مزيان هادشي. كنطربو مزيان اللي عنده الطراب ديال الكهرباء يديرو، انا ما عنديش صراحه. وغادي نخدم هذا، غتعطيني تفاحه بحال هكذا، كنخليها في الجنب. كنرجع معكم بعد ما خلطنا البيض. كنديرو كاس ديال سنيده ما عامرش، كنحركو مزيان، ملي درت كاس السنيده كندير كاس الزيت ما عامرش حتى هو، يعني الكاس اللي كتعبروا به كلشي هو كتكملوا به العبار حتى هو. نحرك مزيان، المهم كنحركو كامل هادشي مزيان. انا بان ليا بركه عليها، بركه هي هاجك.
غنكبها دابا في اللاطه ونرجع معكم. كي كتشوفوا غادي نكبها دابا. كتجي رائعه. هانتوما كنمسحو الجناب الا فيهم شي حاجه كنمسحوها صافي. هانتوما كي كتجي زوينه، ما حيت انا درت فيها شويه ديال التفاح. لا داعي ندير القرفه حيت راجلي ما كياكلش، يعني ما كتعجبوش القرفه. غادي ندير لها هكا، وغادي ندير شويه ديال سنيده من الفوق شويه، حيت ما هي فيها شويه سنيده وشويه د القرفه. مي راجلي انا ما كتعجبوش القرفه، فهكداكش ما ندير والو. المهم يكون الفران ديجا سخون على 120 درجه في الاول، ومن بعد تديروا 180. هادشي اللي كاين. وكتخليوها نص ساعه تقريبا على حسب كل فران كي داير. انا كندير 180 درجه وتقريبا نص ساعه باش كطيب. كي كتشوفوا على الفران ديالي غادي ندخل ليه الكيكه، هي هادي. كي قلت لكم راه ديجا كان سخون، وغادي نخليكم طيب وان شاء الله نتلاقاو. ها الكيكه وجدات، زوينه بزاف. يلا فهمنا. هادشي اللي كاين. وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وتهلاو ليا في ريوسكم، وما تنساوش ديروا. راني دهنتها بشويه ديال كونفيتير. هذه مرتين شوفي. وغادي ندهن شوفي ديال مرات. ندردرها هكذا. هاني زوقتها بهذا تقديت اليوم. هكا كتجي كيكه ديالنا، كتجي غزاله وهي طالعه. شوف زوينه بزاف، كتجي لهذا الشكل.